محمود مختار رفاعي الشهير بمختار التتش، كابتن منتخب مصر وأشهر رموز الأهلي، من مواليد 1905 بالسيدة زينب. كان أمهر لاعب في مدرسته في الابتدائي. لقبه بالتتش اللورد لويد، المندوب السامي البريطاني في مصر في الوقت ده. كان دايما متعود يشوف كل مبارياته، وكان معجب بيه جدا ودايما بيتكلم عنه في جلساته. ولأن كلمة تتش كانت بتتقال في بريطانيا على أشطر لاعب في السيرك وأكتر حد كان بيقدر يبهر المشاهدين بحركاته، لقبه اللورد بالتتش. انضم محمود مختار للنادي الأهلي في 1922، وكانت أول مباراة ليه مع الأهلي ضد فريق الطيران الإنجليزي، وفاز فيها الأهلي بهدفين مقابل هدف، والتتش هو اللي حقق هدف الفوز. تولى التتش قيادة منتخب النادي الأهلي 17 سنة. ومن أشهر الحكايات اللي حصلت معاه إن دورة الألعاب الأولمبية التامنة في باريس سنة 1924 كانت في نفس توقيت امتحان شهادة الكفاءة في مصر، وكان لازم يختار بين الشهادة أو المباراة، وقرر السفر. لكن والده اعترض على قراره، ووصل الموضوع لرئيس مجلس الوزراء في الوقت ده سعد باشا زغلول، اللي أصدر قرار بإن محمود هيسافر مع الفريق، وفي نفس الوقت هيتم إرسال ورق الامتحانات للمفوضية المصرية عشان يقدر يمتحن هناك. وكمان شارك في دورة الألعاب الأولمبية التاسعة في أمستردام 1928، وكانت أروع مبارياته، وفازت فيها مصر على البرتغال، ووقتها كل الصحف الأوروبية اتكلمت عنه، وتم اختياره ضمن منتخب العالم. وفي 1936 تم اختياره ضمن أفضل 12 لاعب في العالم، ويعتبر أكتر اللاعبين مشاركة في تاريخ نهائي كاس مصر بواقع 11 نهائي و14 مباراة. وفجأة وفي 1940 قرر التتش الاعتزال، وحاول كتير من الرياضيين والصحفيين والمشاهير إنهم يخلوه يرجع عن قراره، لكنه فضل إن الناس تفضل فاكراه وهو في أحسن حالاته. وبعد اعتزاله أشرف على كرة القدم بالنادي الأهلي، وتولى منصب سكرتير عام اللجنة الأولمبية المصرية 1956 ولحد 1959. وفي سنة 65 كرمه الرئيس جمال عبد الناصر ومنحه وسام الرياضة من الطبقة الأولى. توفى محمود مختار في 21 فبراير 1965، واتسمى ملعب النادي الأهلي بالجزيرة بملعب مختار التتش تكريما لذكراه.